بسوي؟ باجي بسنتر ال heat sink في مكانه، تمام، وما بحط البراغي. ببلش بالبرغي الاول رقم 1، شايفين مرقمين 1 2 3. بحط برغي رقم 1 في مكانه، بشد سنين فقط، بس بمسك سن. بعدين برغي رقم 2 بحطه في مكانه وبمسك سن. باجي على برغي رقم 3 عشان انا بدي اشدهم بالترتيب بالتساوي. هيك بعد ما ركبتهم كلهم بشد 1 سنين، 2 سنين دوراني، 3 سنين. هلا مش دائما دوراني، في بعض الاجهزه بتكون حسب ترتيب الارقام لحد ما يسكر معاي السن. شده خفيفه جدا لانه انا بدي اشد على زنبرك في مكانه. هلا باجي شو بسوي؟ بركب.